لي اشتب الوند والرضيع يدير حلك بدأ معه يا اخويا وانفت احداي ترتعش من شدة العطش ترتعش يا ابو علي وتقول لي يا عم تفتت احشاب من تفتت ايام والله ما ضقت ماي واحنا يا اخويا الموت لازم مارتينا قال لي يا دف الحروب يا شايل حملنا قال لي يا اخويا من العطش يهلك طفلنا الله يعين الجيش بتشتت شملنا بعدك يا خويا تبيل عدوانا قلنا خل تموت نسوتنا بماية واحنا لك اهل الخايف حيود وشماية يا حسين رخصني انكس عالرواية تدري بهالتربة وتدري اليوم عاشور في كربلاء المهران القاصدين قال أبا الفاضل إذا مضيت تطرق عسكري لكن ما يوفق هؤلاء الأطفال الأطفال قليلا من الماء فأتى العباس يا أعوان هل أبي سفيان هذا ماء الفرات يتلعب به كلاب السواد وهل رسول الله ضاقت الدنيا في أهله من العطش فقال لهم في الساعة فلتتركون بالمقطرة حتى تنزلوا على الحكم الأخير ونزل عليهم كالصاعقة مثل الزلازل من حدر تسمع العيدة يتبختر مكيف ملاقى الموت عيدة حتم القضب سيفة وعزرائيل بيدة ضيق فضاها والعساكر مالت أهوال شعت جبينة وصارمة تذهب في الأبصار من صرخ ذاك الجمع مثل الرحادار وطارت قبور الغاضرية وصاحت النار بس امتليت امد البتارك يا سردان صاروا لها صوم دولتها ونشرها وتوايفة فوق المتن فلها ونترها وقفح ابو فاضل على اليمنة وكسرها وطشر اليسرى والقلب من مركز هزال الشيوخ العشاير من ظهور الخير شلع جب حيد مدرع خطف والعسكر تضعضع وكل ما تلايم غيم هين ويت شعشع فرت وحت في الموت يلقط وين الابطال فرت وفنت حل عليها نافخ الصور تطلب المنجا والرمح يلعب بالاسطور والشمس تتوقد وقلبك للضمر والشمس تتوقد وقلبك نظم يفور وتذكر سكينة واخوها وللنهر وللنهر مال وحسين لازم مركزه وتجري دموعه اشوفه نسف جيش الكفر واخلى جموعه وطلعت مريبة وتنتظر زينب ارجوعه تصيح الكفيل ابقى عساه يعود خيال قالها يا زينب للنهر حول بجود واخلى ملازمها عسى تسلم تشيل خيمه وقلبي ابن الله يعود العباس دخل المشرعه وملأ يده بالماء وادناه من فمه قال يا نفس من بعد الحسين هوني وبعده لا خير ان تكوني هذا الحسين شارب المنون وتشربين بارد المعين والله ما هذا فعال ديني ولا فعال صادق اليقين رمى الماء من يده رمى الماء واقتحم المشرعه وخرج اراد ان يوصل للخيام يقولون وبنجدة من الحسين وصل العباس بالقربة خرجناه للمسرح ونتناول القضية التي
المروية والموجودة بأن العباس لما أن نزل في المشرعة وأحس ببرد الماء تذكر عطش أخيه الحسين وقال اشرب اشرب الورد. أجركم الله هذا الختام، هذا الختام. قال اشرب اشرب الورد واسقي عينك، حافظنا أخرى ويا. قال اشرب اشرب الورد واسقي عينك تتربى لي وتقول عمي وين يا ولدي دار الفلك بيني Yeah.